توجد مدينة عنجر الأثرية بموقع استراتيجي بالبقاع اللبناني، وبتعتبر مستوطنة حضرية، إذ يوجد داخلها جميع عناصر الحياة المدنية، وبذلك تعتبر شاهد مهم على مدنية الأمويين. بنيت المدينة بأمر من الخليفة الأموي السادس الوليد بن عبد الملك بأوائل القرن الثامن الميلادي. للمدينة موقع استراتيجي على طرق القوافل الرئيسية بين العاصمة الأموية وساحل البحر المتوسط، وهي بالقرب من نبع عين جرح الغزير وبالقرب من الأراضي الزراعية الغنية بالبقاع. الموقع متميز للتجارة والاتصالات، إذ تقع المدينة بالوسط بين مفترق طريقين مهمين، أحدهما يمتد من بيروت إلى دمشق، والآخر يعبر البقاع ويؤدي من حمص إلى طبرية، لذلك تعتبر عنجر مركز تجاري داخلي. تتميز المدينة بالتنظيم الدقيق للمكان اللي بيشبه القصور القديمة، ويعتقد بعض الباحثين أن نجد فقط لعقود قليلة قبل انتقال الحكم الإسلامي للعباسيين ثم تم هجرة، بينما يؤكد البعض الآخر من خلال الأدلة التاريخية أن عنجر كانت مأهولة بعهد صلاح الدين الأيوبي، حيث اتخذها مركز لتشريف بعض الضيوف. تم اكتشاف موقع المدينة القديمة من قبل علماء الآثار بأربعينيات القرن الماضي، وتمتد على مساحة 115 ألف متر مربع، هي محاطة من جميع الجهات بحوائط حجرية تبلغ سماكتها المترين وطولها 7 أمتار. تم تصميم وبناء المدينة بأيدي أموية مع استعمال بعض الآثار الموجودة بالمنطقة في البناء. بوصف للمدينة منلاقي أنه بتوسطها شارعين عريضين، بالأول من الشمال إلى الجنوب والثاني بمر من الشرق إلى الغرب، وبيقسموا المدينة لأربعة أجزاء، وعند تقاطع هالطريقين بيوجد 4 أبراج، وعند كل زاوية التقاء بيوجد برج مؤلف من 4 أعمدة. لا يزال بإمكان الزوار رؤية بقايا أكثر من 114 متجر صغير، ويصل العدد حسب بعض الباحثين إلى 250 متجر، تمتد على طول الشوارع المتقاطعة ذات الأعمدة، وهي تعادل اليوم أروقة التسوق الحديثة. يوجد داخلها قصر ومسجد وأحياء سكنية وإدارية وهياكل تجارية، كما تقع ضمن سياق زراعي. بتوفر عنجر السكن المحلي والمركز التجاري، فنقطة التجارة هذه تجعل الأمر لا لبس فيه إن مدينة وليست قصر. التصميم الهندسي للمكان والتحصينات والسكن الفخم مع المسجد المجاور حتى ترتيب الغرف بيتبع النموذج الأموي المألوف، وهو تجمع متداخل وأحيانا غرف متصلة بعضها ببعض حول فناء. الهدف الأساسي لبناء هالمدينة الصغيرة غير واضح، ولكن بعض الباحثين بيوضعوا بعض الاحتمالات، إذ بيعتقدوا أن المدينة قد تكون جزء من تصميم لمدينة أكبر مخطط له ولكن لم يستكمل، بينما بعض الآخر بشوف أن المدينة حتأمن حماية للدولة وانتشار الإسلام من جهة، ومن جهة أخرى حتساعد على تقوية الدولة من خلال تسهيل سبل التجارة والتواصل بين أطراف العالم الإسلامي. وفي مقاربة للحاضر، شبه بعض الباحثين مدينة عنجر بالمطارات الحديثة اللي بتوصل أقطار العالم مع وجود تحقق أمني ومتاجر وفنادق صغيرة لتسهيل مرور المسافرين. يبدو أن الأهمية الاستراتيجية للمكان عند سفح الجبال وعلى الطريق الوحيد اللي بيوصل دمشق بالمرفأ الساحلي بيروت هي سمة كانت بالفعل موضع تقدير جيد للأمويين. من جهة أخرى يمكن اعتبار المدينة نموذج استثنائي كبير لمساكن الدولة الأموية، لكنه هالنموذج لم يتكرر أبدا. بالفيديو القادم رح نحكي عن قصر الحيري الغربي بتدمر سوريا.